الأرض ولا في السماء إن الله لا يخفى عليه الشيء في الأرض ولا في السماء فمسنت مقلق كم مكدن يكنه كنت يو أنغر فوفنا الله يشوك على يشوك كنت مقلق هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي الله يعني تنك كيبيا يصوركم أقد خشوا لنا في الأرحام كيف يشاء يمغو بقلنا الله عندك شوران دبري نك شوران يا كمان لينغاني نوعنا يعني شوران دي مغو بقلنا دانو نايغوني فيناندي نايغوني قراندي نايغوني دفوندي نايغوني جيلوندي نايغوني فرامفروندي نايغوني مرنيوندي نايغوني نيا يوغونا نايغوني نيا يقرونا نايغوني نيا غرمجيغونا نايغوني نيا وليليونتونغا يستويركم في الأرحام كيف يشاء نعم يعني لا إله بجي كمن سنتا إلا هو كمن الله العزيز الله نيندانا الحكيم الله نفينتوانا الله نكيدا أكنا كي يخنا كنا أكين خلاص كنا فوق متفهم أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب هو الذي الله يعني تنك كيف أنزل ولكن كان يعني هو الذي أنزل عليك الكتاب الله يعني تنك كيف أقول الكتاب اللي قلنا ينقن ينكن النبي كما يا آية القرآن الكريم منه آيات آية يقول يجل كتابك يا محكمات كنا كيتي فونيا كتابك آية يقول يانا كنا كيتي فونيا يا ناوتو هلالي كتارامي أدو جنغو أدو ألمباتو أدو كواندو أدو تخشيو هن عندكم كيتي آية وردي أم الكتاب كتابك إني ألشل نكونيا يكوا كتابك ألشل نكونيا نعم وأخرو آية نيو كتابك نغنى متشابهات كون قوان شانتونيا نميها ولا كون ينيغا من تونياني آية نيغا من تونياني يورتوا هم ختنياني أنا فهمت ننتي قوان شانتونياني ميها كنمان كشفة الجنة والنار والأبرار والفجار والحلال والحرام والأمر والنهي كنا متشابهات إذا قلت من يكون متشابهات واللغة حروف المقطعة في أوائل السور كنا متشابهات كنا من تونياني كنا رتوا كنا تونياني تونياني يعني توانو ngati yanga na rikana kita Allahu alam Allah ni tuananga naam khakube ni de yani kiti foni ngani de kunyani ummul kitab kitabe ke limbele shililo kunya ko naam fa amma alladhina fi qulubihim shay'un shrobeni mile ngi sondo menga bakato mu kata garenga fayattabi'una ma kunyanti ni iyo tokkini fomto serenga tasaba kebe nyaka mintenga minu gel qur'ani kya ibtaga al fitna nanti wa fitna kutuni fitna murunta wa ibtiga tawili ado nanti wa kunga ya nyaka mindo faserenga iwo ke murunu wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah sere sunta ay nyaka mindo ko fasere ma kan tanga Allah warasikhuna fil ilmi afdigo wawu ngene wawul atfinga de la wawu ne ibtidaiya mubtada ibtidaiya والراسخون في العلم كبني تواخ سبتين تنجي مخا يقولون كنتني أمانة يقولون كان خبر لمبتدا يقولون كنتني آمنا به وقوته ولتك القرآن مومن شوشوا كل من عند ربنا
qur'ane ke mu wan shugiri o kama mbangi o to ngoni ta suwa muhkamatu ningo mutasabiatu ningo o to ngoni ta suwa o ma yazakkaru sira sunte ke simmana illa ulul albabi maganta akli sira dun kono Allah gano kafo akli sira dun kono nam ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا يا يوكما لا تزغ قلوبنا أن موشن مميلاني بك تنغونا كتغارين أن موشن مميلاني بك كاندينا كتسانكوتاغونا أن موشن مميلاني بك حلالنا كتاراننا بعد إذ fompalle hadaita nanga do kanda wa hablana annan kilindi oya milla dunka jillanke ngalla banye rahmatan hinne adonema innaka anke ngalla antal wahhab anyani kuyana kore kama anganno kumari anganna yimoya anganno nema na'am ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا يا يوكما إنك أنك الله شاننا جامع الناس شرون شوكف من دانا يا القيامة كوتنا ليوم كوتنا لا ريب فيه شك شغانت كوتا كريما ننتا منكنا آغن يوم القيامة إن الله لا يخلف الميعاد Allah kana laaju be wuti ko mondanga anta laaju ke girndinde anta laaju ke shogni en kama anga laaju be wuti rangal jannaro ye anga na timando danga anga ro dal janna إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار إن الذين كفروا شربني كافراوتي الله نن كافراوتي الله كتابه القرآن الكريم نن كافراوتي الله فاري محمد صلى الله عليه وسلم لن تغني عنه أموالهم ina burenga gabo mo na burekira da arbani yonto baki kamal kiyaman kota gilli Allah yangan katena aranta ko na fanya alkiyamanga نعم ولا أولادهم إيران نعا غبو مغو إيران مكو غبو إلا تفوقو تنو باكي كما الله ينغان قتين الخيامان كوتنا من الله من أجاب الله جل الله ينغان قتين شيئا هربوتين هرفلومانين هرفلني وأولئك عندك كما كان كتب بردون كون ورده هم كوشانا نياني وقود النار jannaba yimben kumi shuonga wani ku kafina ni jannaba yimben kumi foni jannaba yimben kumi shuo Allah ganu tanga jannaba roye sakati wona duma no konga كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب كدأب آل فرعون عندك ولا شيء كل هذا مرة ay ko firawuna di dun ko nun ladam mo anda ko resigan ko ku jikkunin warde ay ko firawuna di dun ko nun jikkunin mo anda ko resigan ko ku ikille ngorde ishunna ngorde ay ko firawuna di dun ko nun shunna di kille mo ikiyani kafira kunno ko nga adon annabi nyimmu garandi den no ko nga ado fumbe ga yankai kama geli yangan kate ido firawuna di dun ko nun ko shumana lada ado jikko na والذين من قبلهم أبي كافر فنو بينك فراونا دي شرون كانيها كذبوا بآياتنا إذا الله آيل لغني نكرني غارانديا فأخذهم الله والله خجرغا بجنوبهم كي جنوب نيانا كي غول بنيانا جرغا نيان كتا نا فراونا دي شور لغني يولاندي فاندوم بن نخونا بحر الأحمر المتوسط يعني والله الله شديد العقاب الله ينغان كتا ينقطع نياني قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد أنت كافر لنا يا محمد يا إنا النبي نيمة أنت كافر لنا قريش كان كندنا مكة كندنا ستغلبون أو خلنا قد سيغلبون ما سلامي نينغدا كان يدونا نغيره سلامي نيوخان يدونا نغيره بدري كوتا ينينيا كما شكي شرطة ميلو سيكو إذا وجونا سرباتي
kamo sikki soro tami wujune sere idi bati ay ko talu de dun ko nunga kamo sikki soro tami do sikko ida kamo fili wujune sere bati rawne dun ko ay ko nabi nyim jaate i khifaru qalil kamo sikki soro tami do sikko sa tughlabuna mi gada khani duna yere ya kafirni watu sharuna algama ko dana ka ko me na ka fitta jahannama yimbe no watu sharuna ina ka ko me ila jahannam kata jahannama wo bi sel miyad e boyade mbono ganya jahannama serebe yimbe nya ganya ke boyade ndo an ku fanga konan ke nya boyade ndo an ku fanna mbono sa Allah ganno do islami ni tangay قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار قد كان لكم آية كوافي غوري خدنا في فئتين جروب من في خبارنا جمون في خبارنا بدري كوتايا فئة التقطا جروب نقول في إيجامو نانجا فئة جروب باني جما بانينا تقاتل في سبيل الله كنا جانا الله كل نقو آدني محمد جروب محمد جما نعم وأخرى جما بانينا كن كافرة كن كافرين كن أبو جهل دي جمانيا كن كافرين يرونهم منانا الله دا كافرين كورغاني روغندي سلامي نيا كونكانيا نا سلامي ني كارغاني روغندي كافرين نيا كونكانيا ني روغندي مي يا كونكاني ني تشويندي كاتمي ني جامبا ميكو يرونه راي العين اي ولا سلامي ني كول كافرين كو ولا يغرا ولا يعني خوي تانجري سيرمي اكمي ايتا اغا ايتا لما وجوني سيرياخ كني نجوين دي من جنب ميا والله يؤيد بنصره من يشاء الله ويمن تشمبندي نتي ايدي من دنا كدخم الله ايمن لغن يؤيد نسمبندي كوا نسمبندي بنصره تي دي من دنا من يمن بيشاء كدخم ان في ذلك لا عبرة عندك ور كني تاكي غورنيا دي كما سيكي شروطا من الشكونا وجوني سرني كن تغشيم فوقورنا ايدي كن كافين فوقورنا ايدي لأولي الأبصار شندم نرين تدون كوردا شندم نرين كي سروبني شندم من غاور شندم من غاور لنا كتو ياغن اللي شندم من غاور كتو ياغن اللي الله كانوا شندم من شندم نرين الله تينا شندم كنكين زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب الله فقد في نسجي ياكو كآية نغنى كم في نسجي الله دا كم يخلو لك تحادم رمونا na koto duna fosu angada me khonna hudo me kalinde do me hakida hudo bimana me joginde do na me roko so angada ko wara juno do ko fini sega batte khonna ko juno do ko fini sega batte hakida ko juno do ko fini sega batte ku fini segi Allah fagale kunya jatere Allah ti zuyyina hubbu shahwat wada yonkili ngan kani fini lagani yamba linnasi shoronda shoronya honga yonkili ngan kani fini yonki nga fumbe mola ken kani fini Allah da kunya lagani yamba hadamara mun kan minan nisa'i afar fulan ya minan nisa'i gal yare yonkili ngan kani fini ya kare ma yonkili ngan kani fini minan nisa'i gal yare wal banina do remme wal qanatir al muqantara adon nabrenga agbe akfmanti agbe من الذهب وتزوين للناس من النساء واحد والبنين اثنين والقناطر المقنطرة ثلاثة من الذهب أربعة والفضة خمسة والخيل المسومة ستة والأنعام سبعة والهرش ثمانية كفي نساء الله دكوا خمي لك na yamba hadamare mu nya kon kane yonki nin kane igame khonno di battenga igi shumpun kutu di battenga igame karni di battenga igame fontunya ne do ku fini cheya battenga minan nisa'i gelli ya garbani
والبنين أدو رمو فيديو والقناطير المقنطرة أدو نابرين قبل قبل أكف من تنغني شكو من ذابي قلي كم ينغطو والفدة أدو قال تقول لك كرغو والخير المسوم أدو سي فرامبري سي نيغنت سي فرامبري سي سيري وكي من نمي تمو والأنعام أدو كارفمو yogome na shugo chehe itini kwa danga al-an'am karafomu bawo odi shugirene dome kanin nogonya ya way kachelonya way khamma amma gundu foni khiye sine wala tindoro kunga yurno ya kumbati fomu we odi gamme kama debun nogonga itini kwa danga al-an'am inati kara fomu na ya gani nyogomendo nando shugondo jahe wala an wala hash ado sugante wala bani sugan gammu ko nanti njaate nanda pasu balu su tenga jiriji njia sardinge nam pasu duna su sardinge be di maga na mu amemu nanta ni wala bani suga mo ri kenyana aba ku fini segi me khonna ko do ko batenga sumpu kuje no do ko batenga me kerinde no do ko batenga me jodi no do ko batenga asuna do ko batenga na buki na sundo kwa batena na wala arsh kenya ni segundi na allati wallahu jalika anda kufini segide ni wari wogdi jaten ko nganda ngakundude mataul hayati dunya duna bilanta kunda kam membani ani tan duna bilanta ko kuni duna bani aita makanya fe wallahu indahu husnul ma'ad sajen no kumpo shire ngal kaman kota kenna la ya no kuya gani aljanna allah to dum mumil mum kuma aljanna rahma na sallallahu yara الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. قل محمد كي أنبئكم خنتم لنا خباري با بخير فندقام فشو من جالكم نانقوت يونكلين بيني كو سجيبه وغديكو آية كيبغا كيكاني يعني وغجوما آية كيبغا وغدا يونكلين بيني سجيبه كو خنتم لنا خباري فندقام فشو نبا للذين يمندنا آمنوا اتقوا kubeni ga kanalla ya inda rabbihim ikamambani kenne kankaya kam fo kana kam posu yonti ma ke fini ku shagiya jannatun aljanna yani tajri min tahtiha al-anhar wara laqu ngawru awriya wara laqu yaje ngora laqe dolo ngora laqe jimulle ngora laqe khati khaye ngora laqe tajri min tahtiha al-anhar خالدين حال كونهم دومانونيا في الجنة كنونا وأزواج أدو يقو يعني كون قيا الجنة دون كو دان الجنة نوكيا مطهرة كو يغرو شنونياني باكا يولشم فرنا مطهرة كو يغرو شنونياني باكا شارع فرنا خرغام فرنا مطهرة يشنونياني باكا تنجينا يشنونياني باكا شوبنا غنيم بانينا ishenunyani baka behenga ishenunyani baka shunenga ishenunyani baka khagenga yani ishenunyani baka fonyo kunte shwa ado fomma yang kante shu aljanna garu ku ishenunyani bakia ado tege jikubre ishenunyani gelle kan kay khadi waridwanun ado dumenga minallahi nangira Allah banya kamano ko kala ngun tanyi menanti iko mendanga en ko mendunge tanga kialli ngara aljanna yimero yang mene Allah minanti ko mendunge tanga Allah ganna odo mu'minin tudanga wallahu Allah basirun Allah ni wallana nyaayi Allah ni tuwana nyaayi bil ibadi ki iko mongolundo idigan kanunga atoro ni digan kanunga aya khini nyangolunga
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الذين تمندانون يمنيا مؤمنين يمنيا الله كانون يمنيا يمكوبني يقولون غاتني ربنا بمعنى يا ربنا يا يوكما إننا أكو آمنا وتغندي تانكين الله يا وتغندي تانكي دابنا وتغندي تانكي نبينا فاغفر لنا ذنوبنا أنغنو جنوبني شتري باكويا ناتوتي غفر أوريني شتري ندنيا يكوا أنغنو جنوبني شتري باكويا أنغنو جنوبني غفر ودنا وقنا أنغنو تانغا أجاب النار bakkanyi mbenyangan katena yani kwani Allah kannanonga kubeniga kedua ukongo kwani mu'mininga kwani Allah kannanonga Allah ganno khanya mu'mininia Allah gannonya Allah kannanonga نعم الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الصابرين يعني الصبرانونا allan batten kamma sabaranunga allan kuteyun kamma sabaranunga musibonin kamma serebeni ga sebani namunya allan batten kamma komi shume ke false sasa shume kotanyande sabarendo munye nyankata shume dabarni anga manya sabarana manya munyana kompenga tonkadi termusu nganunga fakka yani kafeji syukuran ta kunu uredunga khatinganunga anga masabaranga munyanata anga mulilo na pola kan sembando anda no pagatat anna buganna biya ka fini soronga allam batte nan cebari allam batte kara kenni cebari no ne nyuga adu nan cebari allam kute kara ken kan cebari no ne nyuga adu serebe alla kana musibuni langa na watulanga na burumburulanga cebeka cebari no kusku cebari wisikia nan cebari ala ta'a والصبر عن المعصية والصبر يعني على المصائب يعني الصابرون صبرانو ومن والصادقين هذا التمندانو كوبني التمندي الله يا ننتمندي الله النبي نمنا ننتمندي الله كتابنا والقانتين هذا الدم غيان قندانو ولا نيامري خلا قندانو الله دنا دم غيان قندانو الله دنا والموسيقين هذا كوبني كان نفخندي الله كلنا يجاش دخندني مسكينني فقارو يشمبو يمارمو يقو يكوري يجانا نفخندي كما يا والمستغفرين هذا الجنوب غفرانو سلانو جنوب غفرانو بالأسرار كان نمبرنا الأسرار كان من الشغل بلنسوا نعم سعودني إذا الله يغنى جنوب غفر إذا جنوب سلمي ورنجنجنا يعني سمعنا كما نقول كلامنا أدو كوارا غني كيغا نجاكي نانتي كوني مؤمنين نيايا كوني الله كنانا نيايا الله كنانا مؤمنين الله كنانا الله كنانا نعم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم أنا سبو المالكي أتي وكونا يقول مريني وغنا سالي ورنقونا ونالا نيغا جنوب خفرية تنيريتا فوالله فارنا أيالا نيغا جنوب خفرية كوتاسو كميتا ولا تنيريتا يعني أن الله نيغا جنوب خفرية دائما هذا مرة من يانا أنت جلي أنت جنوب ولا دبرنيو كان الله نيغا باني الله يامبانيا إن شاء الله التائب من الذنب كما لا ذنب له نعم شهد الله كما نقول كلام ونتنا سيدنا شهد الله كما نقول كلام ونتنا سيدنا أنه فينتاننا لا إله ننتبتي كما نسنتا إلا هو أكمنا كلا أكن الله والملائكة ملائكة نقا وسيدنا ننتبتي كما نسنتا أكمنا أكن الله وأولو العلم
tuwa hudun ko nu kawo shedene nanti bati kamene sunta akamana akangan la huna qamal ulama'u maqam al anbiya'i wa rusul tuwano nyanci bi annabi ni mun do farum palasi mere agati wa ulul ilmi al anbiya wa rusul yani ulul ilmi lakin hada tuwano ci ndiyere annabi ni mun do farum palasi bawo ishwani kilabare al ulama'u warasatul anbiya tuwano nyana annabi ni mun kalan mutu na tuwano qaiman كمن غرق الله وانت كنdu شكانا يعني قائما ضمير يعود الى الله ابجو الضمير يعود الى العلماء والملائكه قائما شكانا الله يا بالقسط كتل وانت لا اله بك كمن يشنت الا هو كمن الله لا اله الا هو بك كمن يشنت كمن الله يا العزيز Allah ni ndana na fonta kanyana al-hakim Allah ni fintu ana na fonta mukhat naam inna ad-dina 'inda Allahi al-islam وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب إن الدين دينا قدوما كما دين بني على التوحيد أتكن كنغا التوحيد كما الله بنيا عند الله الله نقو الله بني كن كان دين يا الإسلام إسلام دينا كان الدين به الله دوان كنغا تيكوا كان الدين به أتكن كنغا الله باني كنغا كما التوحيد كما وما اختلف الذين أوتوا الكتاب يمنا إمام شوخي يمكو بكتابك كتاب كنكو اليهود والنصارى ibane fede yaro ku ime kitabu kan ko ku ime to anu ko shuna no konya ime mesho khabada illa min ba'di ma ja'ahum al-'ilm fon palle to agun gari fede yani tauhid ngari fede yani tauhid ke garane ime shokhira ke ganyamene sala tauhid ngari ni shokhira ka gamanya yo makane manne ni shokhira ngabondi tauhid ndo sunna ngari yani shokhira ke gabomene e tauhid ndo sunna to agun ko kal kinte ko kenyani ba ndi to agun ke garane to anu ngadi meraga نعم شوخي بغيا بشان قلنا غنشا بدندنا بينهم إنغانا بغيا يا دنتا غنشا بدندنا بينهم إنغانا بغيا فشخي غنشا بدندنا بينهم إنغانا ومن يكفر بآيات الله شردن دكتور كافراوتي الله آيني كوا فإن الله سريع الحساب الله كروشين دنجينيان دي الله يتغفونين كروشيني جلالين بقدر نصف النهار yani tikira takande ngake yalla ken ko ci den nan jaw ken o na Allah aga na muli ni tege foni ko roci yani ayitini da ma bi mana ashunan sujudi shobe ni raga sujudi ni gani sujudi duna kuma sujudi ku beni gaggama ni sujudi ni kum palla ke kawana ya ayeke abayto suratul qalam ya ayeke ya no na kenya fe na kha tangan den ni magane ngadiga men no ko daga fina makanya na ipalle ke kolenia koy buteli mo komi yere glaci mo angana tanga ke yere gulu ke kata gulu kam ha yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absharum taraqum zilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun itannan sujudi amani tuna an kishin ke fofon danga mara sujudi algama ko dalla kana tan nan tuidan ka to sujudi ni amay sujudi ndur amay sallin ndur allah na kendre allah ko ci ndem ñande wal bi qadri nisnar ci allah ko ci ndem ñande jowe na فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد فإن هاجوك يلي كتاب دانكم غنال لغا غدان غتا يغنال لغا نان كوتا توحيدين كبارنا
dinan kibarenga faqul annan tidanga islama ku kibarenga annan tidanga aslamtu wajhiya nke dina lagana khalasi lillahi allah banina aslamtu wajhiya nke dinye shokere gana khaya lillahi allah banina wa man ittaba'ani ado shorobe ni gottokinga kun kadi dinan kalcha allah banida idi yeso nin kaya allah banida wa qul muhammadan nanti ya ingan nabi man nanti lilladhina utul kitab annanti kitab gan ko kudanga al yahud wa nasara annanti danga wal ummiyina ado yimman binnu yani al arab mushrik al arab annanti danga aslamtum kada kadu kaya allah danga ba aslama kuba fa in aslamu yalli gadidu kaya allah danga yalli gaslama faqad ihtadaw ikande وإن تولوا يغني فلكوا يبقى سلامه يغبرت وندني فإنما عليك البلاغ فوق تنكين النبي كما نفرا وجو فني فله والله الله بصير الله نتوانا بالعبادة كمنا بصير الله ني ولانا بالعبادة كمنا كان قبل الأمر بالقتال نعم قبل الأمر بالقتال نعمرين كان جانين نعم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم إن الذين يكفرون بآيات الله شروب يكفرون كي الله آيننا nankafraguti tauretanga nankafraguti injilinga nankafraguti qur'anenga wayaqtuluna nabiyina awakaranga kharankita nanti wayuqatiluna nabiyina igan nabiy munkarni wala igan nabiy mungajana alqital yuqatiluna ni gaja yaqtuluna ni kari يقال نبي منكر يقال نبي ملغنا نيجا بسبب أن دعوهم إلى الهدى والحق فأنت بقول أن نبي منكر يخرج كان ذي كلن دكتورون كله إن أخو سرقة إني كان سنان تلين إن أخو سخني كان كريبي كان إذا يا خورش جكرا وخورشيا شايا إذا كريا يا إذا كريا يعني بغير عقل أنا نخا تموشون كيما دلسون كيما يعني نبغي أن يكريتا كل غريب كريكا كان ذي كلن دكتورون كلنا ويقتلون الذين آمنوا شرط يأمرون بالقسط يويمون كرني خدي كوبني دينا مرنيكي تلون تاخو كوبني دينا مرنيكي تمو كوبني دينا مرنيكي كامدي يخرجنا كريب نانكني ني خكري يودي أمرين عند من الناس جلي سلامي بني مؤمن بين النبي مو بني جخلي فبشرهم كم عن كتب ردون كانوا أني كباري بعذاب نمتيان قتلني لنا أليم المؤمن دانا كناي فبشرهم نمشي وسا كيف نمشي وسا yang angkat yang angkat kini ni mesti wasinya kini nang kibari di bulannya sabasi wani kibar nah أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين أولئك الذين عندكم غنكتو بردون كونوا ورده حبطت أعمالهم إذا نقول سرودني دبرني نقول سرنشو خلو نمبنو خفو أبنو فو سرخين دوبا إذا دبرني أبنو خفو شوف شلة بيجاني دبرني أبو نخافو نقدم كله بيجاني دبرني أبو نخافو هبطت أعمالهم في الدنيا دنا نقول غير تقادين كذا غير كيون كساكارا أدو يروي كارا بما ندو تومي كارا والآخرة لا رنقول قادي يعني بما تقادين كذا نقول قادي كي الجنة روينا نعم من ناصرين وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين سمنونا الكلام كوتانا انت ديمان دانا شوكنا راجي ديمانا ni kabarono janna ba yimbe nokonga iganaro kadin ci demana ci arabi demana ci bagani janna ba yimbe nokonga madama yani kafir ni nyaganiya
mushrikin ya gani na'am. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. نعم. ألم ترى التي النبي من دعنا أما فايبا إلى الذين كتيمنا أما فاي كتيمنا با أوتوا نصيبا الله قد تتخور كنيكونا من الكتاب جل التوراة تواكونا يدعون إيكو توراة توانوكو بريشال غانكوكو كتاب غانكوكو إيخلي إلى كتاب الله كتلا كتاب آية القرآن الكريم ليحكم بينهم كدو الله فارنا كتنا غنتي القرآن كيا ثم يتولى فريق منهم جروب يفعل كويني جماعة يفعل كويني جل كتاب غانكوكو بكا قرآن كيتن الله فارن كيتنا ويكون موردون فعل كويانونيا إنت دمي لديني كيت الله فارنا تقرآننا نعم. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. ذلك عندي دانك فلكوي وردي يجدي فلكوي بك ديننا يجدي فلكوي بك قرآن كيتنا يجدي فلكوي بك الله فارن كيتنا بأنهم نتوجي كون كتابي غانكو يكون يهودي لكوكندو يكون بني سال غانكو كوكندو قالوا يتيا لن تمسنا النار يمبنتو كوممنو اوكو ترون يمبنو الا اياما معدودات ما غانتا بيتانجات لما نونوتا يعني تنقات بيتوبي وشرفون غدا ودال لمن بوتو كنخونغا ken kumbita jatu lamanu ani yimbengo kumemene kengana dangi yimbento kumemene koyi Allah ti wa gharrahum ma fonda kushoro markata fi dini wida idina no wa gharrahum fi dini ma fonda kushoro marka idina no ngasa kanu iganya yaftaruna ga ken kutu di garbiya iga garan kutiyede ke garan kutiyedi ku marse dina ngasa nanti yimbenni kumemene tan nakata mi to bania koni ko marse dina no nga كوني كواني دو قرونو نعم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فكيف كشرو يلا لا نكم مخايده إذا جمعناهم بلغ وغنا تليفوني شوشرغني شوكفليا ليوم كوتاندغا غني القيامه كوتا لا ريب فيه sikka shunta ke kota riyenga sikka shunta ke kota nyangenga wa wufiyati kullu nafsin ma igada yonki shuraga na timmandi kifonga kasabat agada kenki tregolli dunano ko gelli khairin do khairin tananga wa hum yonkin toku la yuzlimuna alla komoku la yuzlimuna alla ti tonyana de na fonna ka tibaka igolli shiruntuga dinga anti tonyana kadi na fojidi igolli buru ntuga din kamma alla ti sire sutona da baka sire alla fati jahal ittaqul zulma fa inna zulma zulmatun yawm al-qiyamah na alla ti bimana qaddu tanga toni mundenga ike fati toni munda ente toni munda mulla na قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك قل أنك اللهم يا الله اللهم أكرم عن القرآن نقوم
allahumma an qur'ani no nga dingiro kardiya ya kul muhammadan nanti allahumma ya allah allahumma yani ya allah malikal mulk ya tunkanyugo ya marandana tutil mulka man tasha wala tunkanyuga marandana tunkanyuga marandana la tutil mulka man tasha anga tunkanyuga kinanga mare kin yemmede anga da khanu galli man dangala wa tanshul mulka mimman tasha anga tunkanyuga busuru bakka serebe agal dengan dangaya Allah ni tunkanyuga busuru anani tunkanyuga yana ko tabani ana busang anna yang kabub anna khan yani pasti Allah nyande busang Allah da kan nanti busang wato yuman anke ngallani yemmendrono tashaw andara kanu anyan yemmendrono andara kanu titunkanyuga kunga anyan yemmendrono andara kanu ti silama kunga anyan yemmendrono andara kanu ti aljanna royenga wato zillu man tashaw anyan yemme karo kono kadi ngada kanu titunkanyuga kumbushi yenga anyan yemme lo ngada kanu ti dimana aljanna royenga biyadikal khairu khairin tunan ngalla ya ma khairin tunan ngalla ya kitena innaka anke ngalla qadirun renyana nyananga katana nyananga ala kulli shay funtu kamma fontan ngalla kanya تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تولج الليل أنك الله يعني ورمغتني يغني رندني في النهار تولج الليل أنا يعني ورمغتني يغني وتانجي رندني في النهار كيرانغتني يغني إنهم ساسا أوغا كتبه كنو يعني كيرنا جيلني ورو na kundunyande makenya fe mullenya ni uron gile ngani ko makenya fe sasa kienya gile ni uron ndepenya donc anke ngala ni uron ngati nyoko ni wutu anjiro ndini kienya ati nokonga wotu kenni kinendo kha gombile nyaaya kwa wotu le junnahara anya ni kiran ka kati nyoko ni wutu fille anjiro ni uron nokon kenni mullendire nyaaya makenya fe wotu grijul hayya anyani bilante lagana na bagandi minal mayyiti baka frenga dimana o faga da yilli funchu kawante laga sasa na buluni nyemure yilli funche gani frenya ya kambe nganari shakena baga shakeke bilante nyani makanya fe donc bilante baga bugu frenga kundwa selingen paike selingen bilante nyani selling kabane frenya ni selling kabane na bugu sellinga afre selling lebe nar bugu selling kabane ngati abirante anke ngallani bilante mbaka furenga silami mpaike silami nyananga anna remme charana nya kafiri donc furembo bilante nga kafiri mpaike anna remme charana nya silami bilante mbogu furenga ko mi nabi lay nuh alayhi salam aremme kanan kafiri nyani annabi nyimme nyani khefare nyani ulul azmi nyani me haremme ne kafiri nyani kanan kafiri nyani fabena nabi nyimme nyani kembani fede khefare kani kadi ani khifari fananga duna moma nabi lanu shagi qadi ulul azmi qalih ulul azmi shuruk kar jibale ni ulul azmi nga nabi ni munno nu kafini kunya ngare me kafrinyani aya ka kafrinyani onjo sharranti sire kana ala ni kanda ndanga jonko anyani bilante mbakko fre anyani fre mbakka bilante nga wa takhriju wa tarshqu man insana ba wa tarshqu man tasha'u bighayri hisab anyani yemme ngarsana agadan kanu haranta kaman korochini imaji fama to goyidu haranta kaman korochini idebe to goyidu haranta akaman korochini idambe to goyidu bimana anke ngallani yemme ngarsana angada kanu wullum paga jibani nyigana fompallenga jertem pay gunninga gattol mini tulenga ma wullu de jibani nyigana fompalle dino ko pakka jertem bay gunne nga gamme no ngara de bakka kiye dimana kanna kanya no ngaya dulle baga amonno
kenya ni donc Allah ni men ngar jana gada kanu yogo ya nyana banna kor anani kilun te jira kelen ti mante fi siri yogo ko ye to ko khale sinte ngama ana dire mo ko anta fokitana donc an kenga Allah ni men ngar jana an gada kanu لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاتا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. مؤمنين نما كافرين من جموا مؤمنين نما كافرين بيسلم ويا يعني المؤمنون كن الفاعل الكافرين كن مفعول به منصوب يعني الكافرين يعني ما توتي الكافرين من أسماء الخمسة أسماء الخمسة يعني أكنا يا يكياني نسبان بجارين تاغمان شنا يا يكياني نسبان بجارين تاغمان شنا كنا مفعول به نكوا المؤمنون كن فاعلون إن مغنى أولياء بيسانوا إن مغنى من جموا من دون المؤمنين أغفتي مدور المؤمنين ومن يفعل ذلك سيدنا دا كافرين من جنة نا كافرين بيسانا فليس من الله في شيء أنكم فت الله مغاربان أن الله مغاشر خفنايا أنكم مؤمن إسلامي أن كافرين من جنة أن ينجلي أن ينقلني أن فت الله مغاربان أن الله مغافنا الله بريء منك الله بريء يعني جلنا يعني ومن برأ منه الله دنا باري بك شريريا كن كمان نكمل هلك أكمل على كذا الله تعالى باري ديلوا كان ده كافرين من جنة الله كوني باري بك فجي أدنى ونيا أن دكوني هوتوا أن قولوا له دبرنيا نعم إلا أن تتقوا منهم ما كنا كانوا كافرين كودو خدا دوتين توني كاتيا كانوا نياني ده خشندو ممتدة أنا كانوا كافرين ما أنا كانوا شندنا يا أنكما فانكنا يا آدم أنا نمرنا أنا دوتين توني كاتيا تنيني مانيتا أنشندو ممتدة كودو أنا كيسي جلّي ما كان تخدنا كانوا جلّي كافرين كوا تقاتم كنيا دوتانغيا كيسي مويا ويجركم الله نفسه الله وقت كنونديني نفسه إدوالي الله وقت كنونديني دويدة الله وقت كنونديني يندان كتينغدي الله وقت كنونديني شمبن تلقاندغدي الله وقت كنونديني بمانا يهلكيندغدي وإلى الله المشير لغري أننا كتلا بانيا وشوغر أغنى كرا أغنى وندي كلم بالي وندي ولا غري كتو كوجونا كتلا جو وإلى الله المشير نعم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. قل محمد كيف أن أنتي كما نقول الله من تناليكم أي خبارني ننتي الله فنت مقيا. قل محمد أن أنتي إن تخفوا ما تدنا تكاي فم غندين في صدوركم كندا خشندو من نخنا أما نيشندو نه على جيجين منيا تونكو على دو شندو منيا يا باو جيجين مشندو من شون كنياني أنا تاميشن كرشافا أنا شندو مكي باكا منا يا أجيجين من نخو كين الله دا جيجين من تونكو خا أما ندو شندو مكو يا إن تخفوا ما في صدوركم كذا تلاقي فم غندين كا خديجي من نخو أكا خشندو من نخو أو تبدوه ولا كذا بانغاندي يعلم الله يشهد من الله فارن قلنا خوكي كذا تلاقي مغني خشندو من نخو ولا أخاني ينا فارن قلنا كل أنت مكو أخاني لا أنت مكو فارن باني فوفشو سرشو قلنا كون كنن منا الله تمغندي أنا لا تمغندي أبانغ نانجي أكيا سرشو كان تمولا أنا كمان تبانغ نانجي أكيا أكيا كبان أبانغ نيا نعم أقدام وري أنغدي وري بانه تانغ تانغ فوي كيسون نانغ كاتيما تجعل أرندم مكو إن تبدو ما في صدوركم
أو تخفوه يعلمه الله والله يتو ويعلم ما الله وفنتو في السماوات كنغا كمبو كنيرنونا وما أو فنتو في الأرض كنغا نيمبو كنيرنونا والله على كل شيء قدير الله نرنيا نياي الله نكتانا نياي فنتو كما فنت الله كانيا فنت مقلل نعم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. يبقى معانق غير خير معانق أكيد. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرا وما عملت من سوء الناس يجنون كم ها يوم تجد كل نفس الخيام كوتا نكوتا يمكن تبي شوغا فنيني دوكانيا عملت ما أو فنيني دوكاني عملت أبدا كنقول لي من خير جل خير نقول لنا مهدرا أحضرنك أو فنقاني ندوكا نقول قولي قولي بونينا مخدرا أحضرين كي وما عملت من شوء هذا قد كيف قولي قولي بوني قولي بري يعني أشوادن كنا أواشوادن كني ندوكا نقول كوتام يعني كني ما نفنان أنا تجي من شوء كما والله يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرة وما عملت من سوء تود وما عملت من سوء تود ما سوء تود كفره تود يوكي كوا نكنا وقنني لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا هري لا تينكم فخم أنشوغانيا إلو يقول بروكونا خلال كيامان كوتا لا تينكم kim bakando kin kenan na Allah to enne har kenganya ido yi golli buruku na kana imma Allah na man golli buruku ko ya sakata ani raga tiyana wa yajrukumullahu nafsahu Allah wa kanun dini duide awa kanun dini yanga katenga de awa kanun dini semben Allah gandenga de wallahu raufun bil ibad kala li hinna na nyai kuma kiti ko monga Allah kan hinwa قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل محمد النبي إن كنتم تحبون الله يلي خدتي خيال الله يا مدلا فاتبعوني حتى كيلو انك النبي يا باتنا نعم kiko ta walla fari kapta kure shigan kunga ada muno ni shiki makari ga muno ke batta di mana yiti dana ki wona Allah ya mulla fa Allah farin ki dana يا معشر قريش لقد خالفتم ملة أبيكم إبراهيم قد خفض إبراهيم دينا شوخي فقالوا يا محمد إنما نعبد هذه حبا لله ليقربنا إلى الله زلفى إنت محمد أنت وركوك أكمل أكوبتي فوني بطا ودي بطو الله يميا خبير عندك منه كودو ينودو الله نكن تلان كنتون دي ودي بطي كنيا يمنه الله دا أينا كذلك قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يلقاك خير الله منا خطكين جان نبيها خدنا تكين وشو يحببكم الله من لا قد خنو الله قد خنوخا ويغفر لكم جنوبكم ما قد جنوب من قبر قدنا والله غفور رحيم الله جنوب من قبر دني الله يهنا نني الله كم بره الاتباع للرسول صلى الله عليه وسلم والطاعة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين أما الإبادة فلله وحده الإبادة لله وحده والاتباع للرسول وحده اتباع توكي أنا توكي تجي فوشوا أنا متوكي الله فارجا باتنا خفو أن توكي خفونا توكي عندك الله فارن بانا أما توكي نسير شو باتنا الله فارن بانا بكين كان الله باني بيادم
amma ka bati fosu batta Allah falla amma nyamar kalla kan den kenke ay telle annalla nyamar di kanela ay telle annalla fare nyamar kanela ay telle anna marano nyamar kanela ga yelli gamalla nyamar kanen kutesu ay telle ni ga nyamar kanela ay telle anna tuanu nyamar kanela ga yelli ga nyamar kanen kutesu ay telle ni ga nyamar kul atiu la wa atiu rasula wa uli amri minkum ama jiki atiu la wa atiu rasula yani amati wa atiu ulul amri de ati wa ulul amri bayi kun kallela wonyana dimana adalla kallenga nyana bane ara wonyana dalla do faran kallen ira ne shokini ina gati atiu la wa atiu rasula amati wa atiu ulul amri bimana wa ulul amri na kambere tokki jenna Allah faran bane piada amma ko tokki sere to Allah faran bane faran kunna faran golle faran digan kan igere kebe de bare Allah faran jonga adami kaba annan ka shukini do kenya annan ka tokki do kenya na قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين قل محمد أننتي أطيعوا الله قد الله نعمر دي قمن لغا والرسول قد فار نعمر دي قمن لغا لا توتي الله نعمر دي قمن أدو فار نعمر دي قمن كنا بانيا يمنه نقول أتي يعني كيف ومن أتى الرسول فقد أتى الله أنا فارن أمريكا نلقى أن الله أمريكا نلقى تاباني مني باو الله أمريكا نلقى نلقى فارن أمريكا كن باني كنت مشوخي كنت موالي كان يعني يراتي يعني أتي الله والرسول قد الله أمريكا نلقى أدو فارن يراتي أدو ما كنا أدو تكفيني الله ينقشوه ما نعمر خلق عندنا أتي الله والرسول هلا أيتلنا الله نعمر خلق أيتلنا فار نعمر خلق خاطر تلنا توكني تجي فوسوا الله فارن كان أنت تلنا تجي فوسوا بتا الله دليل كان نعم فإن تولوا يلي يجني فلقوي بكا الله نعمر خلق عندي أدو فار نعمر خلق عندي فإن الله لا يحب الكافرين الله هو أنت كافر مولا أنت كسرنا مولا أنت كافر نعم آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين إن الله اصطفى آدم الله دو أفضل آدم شغندي ونوحا وأدى نوحا شغندي وإبراهيم أدى إبراهيم شغندي فابنين شكي أفايري كندو فابنين شكي آدم أنا شوفا بيدونا شوفا بنا آدم نوحا فابنياو باو نامن غري duna shushuga yole nura muku sam yafishu kunya boncho mumpaka tunaisasa nakena ona ofaga alam nuhin woni kenen ko sasa donc nu khalifa benya wa ibrahim khalifa benya allah inmati millata abikum ibrahim kembre ibrahim fa benya ni nakena allah faga da sabani cikka to ko ngudanga inna allah istafa adama ونوح وآل عمران وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين يعني قلت آل عمران أنا دو مريم فابا مريم نبي الله عيسى كشنا مريم فابا كما دي عمران نعم الله ده كوشغان دي أكوا na kushugani na kumushiru mbagia na kumushugani nto mbagia hii mekashugani nto yani na ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم بعضها من بعض عندك فوري كوني بونشو من يجبوكم يو كوني بونشو من يجبوكم نوح من آدم وإبراهيم من نوح ما كان يعرف ذرية بعضها من بعض نوح من آدم وإبراهيم من نوح نعم هؤلاء هم الآباء يتني كل شكاية فابني كل فابني شكاية نعم بعضها من بعض نعم
والله الله سميع الله نمكنا يا خديجان قمندنا عليم الله نتوانا يا خسندو مونغندرا فينين لنا نعم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ ما قالت امرأة عمران يا كنجتي أيا جني حنة بنت فاقوجي حنة بنت فاقوجي حنة خير رحمنك حمهم حنة بنت فاقوجي جادينكم حنة بنت فاقوجي يعني إمران يقي أتغني حنة بنت فاقوجي نعم إمران يقي دمنكو إمران يقي هذا منكو أيا جمي يعني مريم ما عيسى ماما أتي ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا إيه كما إن كنت تقوان كن الله دنا فند جنوكيا نانيا دنا هوري فويا نانيا أنكن الله دنا خالتي فويا أغا خدمني أنكن الله دنا نعم فتقبل مني حنة بنت فاقودي أتي إيه كما أنغان ننكي دواورا جلين إنك أنت السميع أنني مكانا تندوا ولنا العليم أنني توانا كنا نيونا أنني توانا كنا نيونا نعم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أوعظها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فلما ودعتها حنة بنت فاقودي أقدين نغنتريتي يعني مريم قالت حنة بنت فاقودي أكي ربي يا كما إني كده ودعت وندين نغنتري دي فنسا إن كما قادة يا خرينيا يكوما لكي ما يعني يقول يا خرينيا يا خرينيا دي أيضا مريم والله أعلم بما ودعت وتي مريم تقول القرآن يتاني من يمي تنجي كدو نعطو تفنا وتي تنعطو دو شيكو وخطو كنا تنجي كدو نعطو تنجي كدو نعطو مريم تقول القرآن تنجي كدو نعطو يعني الله نتمنى نعمل له ما كنافه أننا قطعوا تنقطعوا كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون تنجي كدو نعطو مريم تقول القرآن كنا قالت ربي إني ودعت أنثى والله أعلم بما ودعت أو أخرنا والله أعلم بما ودعت في السكون أو أخرنا والله أعلم بما ودعت بدم الله نتوانا مريا كهانا تقدر كنو كنتري الله نتوانا نكنا في ما الله نتوانا نتفهم من قدر كنتري وليس الذكر كالأنثى خا يغارن تقو يغو مخونغو أتي يغون تقو يغارن مخونغا أمانا يغارن تقو يغو مخونغو وإن منك سميتها نجلنك تقوكري ننتلنا مريم يهودا كان أورياني العابدة عابدة اللمبتانا عابدة اللمبتانا أفا مريم ما عند مريم تقونكو ما كان يفي أما عند مريم تقول ليو علي بن أبي طالب أغامد تكون كري حيدر علي تكون حيدر ولين من جرينتي نانا علي ماذا علي تكون كري نانتلانا حيدر أما علي كندو يعني فابن عند خري علي خشاخن دخري حيدر لمن جرينتي مريم كم عند تكون كري نعم وإني أعيذها بك أن كما نكيل لنجعل كندو نتangana tankin Allah ya annin lemme ke tanga wo juriyata adaga remede sarana aga ni Isa bin Maryam anni shutanga mina shaytan rajim jalli shaytaniya yani gidingere fogani khate fogani lato fogani bakan ke Allah ni man dingira ni na Allah parenti
ati share remme shunta share maganta shetane gane mene maganta Maria maganta ke Isa shetane na Isa ne ado Yahya shetane na kumene jabal lemne shugana share denandundi anga nyaka burkuta shetane na chumpo kala ga bukki bokki na gati alli duna alli bonenka alli mosibonka alli tampenka alli lemne kina ko senti nan qaru ko kene lemne denandundi ga wonu ko shetane al qinaya kina ga wonu shetane ma yade Allah kama sanga ha nabi la Isa kenkenga shetane ma kenne Allah faringi mi ande ko sallallahu alaihi wasallam na'am la Allah mana to sirali ku fani anna qawi wallahi na'am ko min jege nako ma chat la sirali ku fani فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب فتقبلها ربها بقبول حسن الله أدا هنت الدعاء كرجا الدعاء مفسره رجندي مقوم فسره هنت بنت فاقوزي yana ga duwa ga Allah nya ga Allah da duwa wulla gawo ki ragandi mo kon posire wa ambata nabatan nasana bimana adare ne Maryam raga na khorondi khore mo kon posire na giam pramprondi na nya fasiunga na khoro mo kon jewondi ana famde wa ambata nabatan nasana de gonti madamu akhatubane khore ngel meleminen chine khore nyaaya akatubane khore aga meleminen chine khore nyaaya nam kena gati wa ambata nabatan nasana nam yani akota bane khore kenyange machine khaso fede kota bane khore aga me sharakutun chine khore nya khaso fede kota nam wakafala zakariya yanda maryamu khorondi bawo maryamu faben pati peut-être gella gama sariya quoi faben pati gella gama sariya a khorondi na ban salgan gonde me shokhida battenga bani sunati kyanu khorondi bani sunati kyanu khorondi kenya ni gatina i khalibul pitta fi nar al ordon nar al ordon lankini khalibul pitta ken no sebe khalibe ngana bimbi wayni ni ken kana inshallah sebe khalibe ngana bimbi ken yankawa Maryam khorondi igadi khalibul pitta jakara ken khalibe ni mekhe ni mekha men mekhe ken bimbi solutuni sokuntuni mekhe bimbi kina la ka fi ko ken ko nyanti jakara wa ko mara bawo zakrawu yani Maryam ma tugunda yukun tanni jakara agani asha'a yani asha'u bintu faquji ado hanatu bintu faquji yani yahya ma togon yani hanatu bintu asha'u bintu faquji maryamu ma togon yani hanatu bintu faquji amutu amatu ne yokun tenga yugobia kenyan kawa khorondini kenyan kawa maryamu khorondini ana famne sendere zakrawu wa kafalaha زكريا كلما دخل علي زكريا في الميراث مريم كنقا أني بيت المقدس مسيرك أني نونيا تا باو سارن تقول كينيا نانتي بمانا محررا لن يقال شفوا أنك نلادا لن يهور فانك نلادا أما أنا داخل من أنك نلادا بيت المقدس نهو سارك أتقول كينيا نعم أني كنقا يا كمل بيت الجنة كودا مكونا ya garen na nyami silen no kembali ni danga me ka shagen ka bete ko tikenya ka ka jakrawunya aganaro maryamu kama baitul maqdis misilen no agati al miraba awrani miside na digudi mirabi ale minna an miside nya awrani miside nya ta كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا انا ارجخني يترمني مريم كارنا جي غنا كينا يترمو
mulani tramu anadi kunyi Maryamu karanga gigana kinembira kine nitramu anadi kunyi Maryamu maka gigana mulembira kenda jakara wala sama dane jakara ganaro anati Maryamu danga ya Maryam qala ya Maryam anna laki hada kayfa laki hada min ayna laki hada ku yitramu giran kenda min nakaya medum ko khani kenda ku yitramu yipundu ya Maryam قالت هو من عند الله مريم ناتي يترمو غير الله كون يبال الله ندي تكاتين كيرو من يجري الجنه ان الله يرزق من يشاء بغير حساب الله يمن رجعنا اگر قانون ولا تكمن كروشي من بشخ يا لما تو ان بابا تو عند بنتو ان كان قبيله نانجام لا الله نان رجعنا تانترني نكو يمو يعني قال لما لو كان يخرج ما غني بانغال دكنا افاغنا بنا اورنيا انغولا ada wujud tanda tunggu kali dengan ngali daka ma yere ren kini ba ma atoni ni ti Mamadou Mamadou ami ti Mamadou Mamadou Allah wala ngi sangu de to Mamadou ani bangal ni ka kanya kala nya banna ko rena ada kangola kangere nya ko ba Allah na je yemme ngar jana kada khano bi khayri نعم هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء هنالك دعا زكريا هنالك جكراو قدوري جخلا أروكيني يترم ملكي كتسرنا mulembirem jakallara mullenyi tere mutini kata serenga kinembirem ame udun ke ka brokenya ne ngam machara bada nkaga na lanya ka jakallara ile me kinin ka jaka halin dimbor ka ko mo hunalika cendingiran da zakariya rabbahu aw karanga zakariya karangi to filane ko da zakariya rabbahu zakawu di kaman kri adi kaman dangu adi kaman nyaga قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء أتي كما أنا إنكنين دينا بونشون يا رميا طيبة كرمي سننغني أسننغني بكا لان كتي فينينا أسننغني بكا حرامون تفينينا إنك أنت الله سميع الدعاء أنياني دعاء مغندانا anya ni duwa wuni jabin nana na kemani yakkan koro yakrawi mi koro yakkan koro akasho ha agara Allah nya gata malaika no kota gamu na فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. جكراو قد الله نياغا فنادته الملائكة ملائكة جكراو غنغو وهو قائم كننيا وشكي يصلي في الميراب أغسل مسجد النقو kena sika ka tanni mirabi no amana misiren no iti jakra udanga igangu ndi kaneni jakra udanga manne malaika nuko iti jakra udanga anna la yubashiruki bi yahya anna la yubashiruki bi ghulamin ismuhu yahya yubashiruki bi yahya bimana yubashiruka bi ghulamin ismuhu yahya Allah ya nimisi wasana tiremme lenyugo atokonyani yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah ke ya kulu keni tungundin dananya ya ki kalma keni kanga musaddiqa bi Isa bin Maryam tungundin dananya ya ki Isa bin Maryam ya na bi kalmatin min Allah bi mana bi Isa bin Maryam kalmatun min Allah inma amru jara an yaqul law kun fayakun na Isa allati kun basharan fakana biduni abin na
من الله وسيدا أنك رمي كندو يا أنا يمن كقوريا با أنا النبي مننا وحسورا أنك رمي كندو أنا دتانغنا قوريا أمانا تيخنا بدا يا إيسا كومن يخشي ما بدا إما يغرق كبارة سما بدا سكينا يخي إما الله كتا بدا ونبيا أنك رمي النبي مننا من السالين أنا جلين كالله مسيرون خايا أكفينكم مسيرون جماعة أكفينكم مسيرون غروبنا نعم. قال رب أنا يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي آخر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. يعني ملائكة نونا يقول كديكامكو زكريا ودانا زكراوتي ربي يا إنكم أن يكون لي غلام كيف يكون لي غلام من أين يكون لي غلام أن أولونا من أين رمي جلين كده من نقايا رمي كتجلين كده من نقايا من نمغني رمي راكانيين كده يعني وقد بلغني الكبر يعني قرين كنينو كشوين كنينا نكني قرين كم بانشو شوية أوينا كمدو تنتلسينه يقنا تنتجلو سينو كبي وقد بلغني ما تنكبلو سينو سدي يعني وقد أي نوينا كمدو تنتلسي وقد النبي الله إبراهيم كان يقول وقد بلغني الكبر قرين كني قرين كم بانا ومراتي آخر نيكن كاغادي بروكينا ما سارا بدا نوكو كيما بوتا بدا ترينيا أنا سارا بدا بروكينا قال الله كي ذكره ودنا كذلك الله يفعل ما يشاء أما أنا كذلك يفعل الله ما يشاء الله يفعل ما يشاء أما أنا يفعل الله ما يشاء الله نفوني أنا كذا كانوا أقلني دما كيمو يمسانا أنا رمي كتانا نعم. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. قال رب اجعل لي آية أكين كما أن تقومان تنين من دعنا ننتي نكنا نخون رمي كده الله كدكو الله ركني أن تقومان تنين من دعنا ننتي قال الله تذكره ده آيتك أن تقومان تنين كده الله تكلم الناس الله كانت شرون تفلم ما خون أبدو أن أنا ما شرون تفلم ما هلان تيا هلان أنا خن هلان تا فجأة الله كيرا جنيا أنا نمو يسوع فوق في من الله كيكون رجينا الله تسير ديكالي ما 3 أيام بدو سكياك إلا رمضان ما كانت نانكوري كاتا شروما بارتا أمو بذكراو أياني يالمانو سالي قاتنا كي أقول أنا سلو حسلي يمكن لا تسالي انتقال ما هو لا تسكت أقول لك كاتنا كنا نسالي كنبي ما كوري ما نتا إلا رمضان نعم واذكر ربك كثيرا كذكر وأن الله سيكون شنو من نقوم هل الله كلا كتيجام أن الله سيكون شنو من نقوم كبويا كما وسبي أن نشلي بالعشي اللي مولا نبرنا واللي مكرادو شغوا فنبره أبي فني شلي كم كم يكوني بمعنى شغوا العشي لله واللي مكار شغوا من الله شرندو شغوا فني شلي كم كم يكون ما يكون فلان تلو سلي بانيا نيم خايف إن شاء الله. يعني موسى قال الله فارنا فلان جلو تنكري فلان جلو. لكن مومتون لا يكنا. هرشم بينك. يكى مومتون ينبغى كلو هرشم. كم كورتشلو باندا. أنجا كلو كات تنكري كذا كم. ده كات الله نافوبري. الله ده بقى يكرهو كرهو. سويت الله ده بقى tamu. Nala toko karago. Ada karago bقى. موسى كي هرشة يلله karago كابو. يكى كلو كوري. فيلوكي دعو. Anjing مومتون كات karago danga Allah parenti soni ngonti jarenti ya kuno khatene fuke ndalla nyaga fu bege ndalla saltu hatta stahaytu ndalla nyaga minga ya buke
lan ta kana kana nan na fu ko ko am kendre karagwa ni golle me tankarga ki ani tuga di ngarsa tankarga ni batnya fo mo bu tankarga ha kendre ani an sallu bukratan wa ashiya يعني بالأسية والإبكار نعم بمعنى واحد نعم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين برانك من ملائكة نمت مريم دنا يا مريم إن الله اصطفاك الله يمن أنك مريم شغل وطهرك أدان كنون دي بكا يوغو ميمن دنا أدان كنون دي بكا يوغو شكال مغنا مريم دي يوغو مسكو دنا بدا أرغمان كوتا كفنا الله فارن كوتا دون كونيا نبي الله يسا أدو فرعون يكتي آسية بنت مجاحة يكون جرو تبي كفنا الله فارن كوتا دون كونيا أرغمان كوتا باو يوغو ميمن دنا بدا مريم دو آسية بنت مجاحة الله فارس الله سلام أتي كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا أربعة أتي يبقى بتمان تناني خلي هارون كون شرونا كتبانة تمان تني كتة كشومة تمي خيفو تمان تونجارنا خيفو تمان تونجارنا يعني مريم ابنة إمران أدو آسيا بنت مشاهم أدو فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أدو خديجة بنت خويلد كشرونا كتبان تني خديجة فاطمة ما الله فارن كل دون كه ada Allah fare len nyagare kafini Maryam do Asia ku shoro na kati atimante nyagaw ku te chutimante يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين وطهرك واستفاك على النساء العالمين من الله لانك مريم شغاندي خجمان چرون شو كما الله مريم شغاندي يجمان چرون شو بن سالغان كن چرون شو نيا غارن شو كما كانت فاطمه تريد انت فشو خديجه تريد كاي جمان چرون كن الله مريم شغاندي كما يا نعم واستفاك على النساء العالمين كندر يا مريم يا مريم اقنتي لربك يا مريم أنك من يامرين دي خمن لك أن الدم ينكن كمان دعنا واسجدي أن سجودي واركعي أن نصلي مع راكعين في الصلاة مريم أني بيت المقدس مسيرة إذا أنا أصلي مسيرة أني أصلي كفيني جماعة خلني أصلي فليا أني أصلي كان Esal gango kuma bani ga chele na tija Maryam chale dia isu to chale no ga to ka bana ma aka cheti ni ma na tu Maryam yimme sare na lima yi sare na lima yani ya shu isu ka cheti ni ma Quran ngar kin mo be net yar bin kan kulle Quran khoti kulle kan kuni anga taringa en ka seden yani seden kalma di burukan di bonondi ka cheti sire di bonondi ma na kendre anna dumma yanka an kamandanga annan sujudi annan salli ka fini sallano maryam ni salli ka fini baitul muqaddas mi silen sallano na bawa kenyi no nya a khorono nya na ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون الله كفارن دنا ذلك عند مريم دو إلى إيسا خيسا مريد من أنباء الغيب في مغنط نفاي كتنغو ذلك من أنباء الغيب نوحي إليه في مغنط نفاي كتنغو أدي خيني كتنك محمد ogi khayni ka tanken nabiya o ma kunta ladayhim amma ni bani salagan kon jomme na khane yo iji yulquna aqlamahum biranga gani khalibu mutu gi fitana fi nahr al-urdun kholen nokhona fi nahr al-urdun kholen nokho gani khalibu fitana no amma ni no ngo ayyuhum yakfulu maryam
idan kan be kenganya ne maryam danga khoro ndana mina idal khuda nya wutu quoi ni khalbu bitta khole geno sere be khali be ngana bimbi kesui ka tete geno khali bu ni fitta khole nga isu khaldun tunni jakra o khalle nga woye ndaw daga nga khala ada wala sali mo kuto to duna yo ana famde ayyuhum yakfulu maryam wama kunta ladayhim id yaqtasimun igani kitini do maryam khoro nden kibare mbatte ante na medi mani nonga makana kene anke mari duna ifina na ka fi mugun to nyani fi mani gam ko nyani jalla kadan tuindi kia ngadan kibare dia imanya nganjo na إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إجبران كما يا إيمان النبي نيمة ملائكة نونغتي مريم دنا وتي مريم أتغني قرآن يا 34 تانجي كدو نخدينغرو نخاتي ملائكة نونغا إتي مريم دنا إن الله يبشرك الله ينمي وتنا بكلمة كلمة يا منه في الله أيقو يودي وانا شان نقول منه وما نحن الله رمينا تبغى بالله يمشي منه كي كم يبري فيان الله قتي منه يجاني الله يمشي منه أجري يا يتباني أبا كني أراينا الله قتي منه أجر الله بنيا ما كان هذا كلمة أجر الله بنيا كني إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يسأل جل كني يكون بكلمة منه اسمه المسيح أوراني المسيح أورانيها لكثرة سياحه في الأرض أترند النعم بدنا نبي الله عيسى أتدنا ما جرى ميغانتي عيسى كان يفايش كندو أكمل أتدنا ما جرى كنا كامنا ما أشاك كمل كامنا ما أشاك كمل داورك أنت دنيا yitunga mu anu kunya jimini yitinga mu anu kunya jimini dulle ngana kamena yitidoro nyakutina kikam Allah tidra lo na serena afwa angol nyanga la dangade Allah nadra la ngana khima yanga anagam am al masiu amananga tarana do dunaya li kasrati siyahihi aduna dun trende ngobo nyani gada khiri masiu يقول نقاتي تيا الماسيوتيني ممشول قدميني كأننا تنبكو في اللي تيكوا أتاكشو مونا لمنيان الله أعلم جيغام بنا كده سنين فوسان تنا إيسا تغنين إيسا أتوغو قرآن نقو تنبلدو تاني كرزيا إيسا تغنو قرآن نقو تنبلدو تاني كرزيا نعم ابن مريم رمي أما ورا أدى دمبكا تفساخنا أما دمبكا تفادي فادي أنت مغا لقيت ابن مريم رمي وجيان عندك إيسا وليه كان جل سر بركين كنيا في الدنيا دون نقوما والآخرة لا رغا غدي سر بركين دنيا لا رغا غدي ميكو من المقربين أنا جل الله كم في الدنيا الخير إيسا ابن مريم نعم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين ويكلم الناس عيسى بن مريم أوشرون دي قال ما خنو في المهد أقدنا ندوم لامبرو شاهين قد وتي بومبونا مريم أقد عيسى وتي بومبونا كنني أشاره بيت اللحم أدو بيت المقدس كيلومتر سدياني نحنا ada sara gunne nyal gunne adoro bumbu ngada garni Baitul Maqdis ana bamne kani gatidanga dimana ma kana abuki imra'a sawi wa ma kanat ummuki baghiya maryam anken jeni koyi anken de remme kita fadente an baba ken koni imrana sharbure fe jena amma ka hanata ibn faqud jena na fataka yani akore kati kinira mentri كيف نكلم من كان في المال السريع نبي الله عيسى قد جان ويدنا قد إني قد إكني
Allah annabi inni Abdullah ngena Allah komenya agada ko wadena ndumbu ma yogoni kara yogoni khiti kara ba khakanta ko buren cha buren dangan minto singri kembere Allah tiyere way kallimun nasa fil mahdi wa kahla agana ni gena ndumbu lamburu ay shefani choronda ada gananya yugo gore be brede kahla yani aw shefani choronda wa min ash-shalina yishana gilalla ko shirun khala قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قالت مريم تي ربي يا إنكما أنى يكون لي ولد من أين يكون لي ولد ولا كيف يكون لي ولد ولم يمسسني بشر هذا مرم مما تسقل ما قاعد فتكان مما تسقل ما قاعد من مقوقان رميرا كنينا ولا إنك مرم جلين كذا نتيمين نكايا ندو يقول مسوق أبدا رم جلين كذا تيمين نكايا قال الله في مريم كذلك قال كذلك الله يخلق ما يشاء ati an kama ne kundu yimya ana fonya tega na gada kanu wara gada ni fabe kanti ara lidam fonta lakana yaqulu ma yasha ija qada amran alla gana fide nyangi nga gada kiti alla gana kiti nanti fumbe jana fa inna ma yaqulu lahu kun ayti ni kempo danga nya fayakuna na qasida aw kana fayakunu aw kana fayakuna ana qasida bil dammi wal fath na'am bil raf'i wan nasb na'am. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ويعلمه الله يا أنت رمتوين ديني الكتاب بمعنى الكتابة والقراءة أي توين ديني سفندن دو خرانينا نبي الله يسا أكلا نسفن ديني خلا فارلا من سفن أكلنا كايشين كرانا خلا فارلا من كايش كرانا كم بسيطنا شوا الله فارل صلى الله عليه وسلم نعم خلا وإيسا كنتوين ديني الكتابة بمعنى الكتابة والقراءة والحكمة بمعنى علم صحيح الحكمة أوراني حديثي خايسة خلك أوراني علم صحيح تواغو سانتي تواغو حديثي تواغو سانتي يعني الله فارل بيغا خلق تواغو سانتي يعني ما كان يعرف يعني والتوراة أي توين دي التوراة والإنجيل هذا إنجيل نبي الله عيسى توراة إنجيل شو تانغان تناي لنا كف هذه شو تانغا نبي الله عيسى إنجيل شو تانغان تناي لنا نعم ويعلمهم الكتابة والحكمة والتوراة والإنجيل نعم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. سجى ورسولا بمعنى ونجعله رسولا نجعل ابنك هذا عيسى رسولا ومغرى لمكين فارقة إلى بني إسرائيل كتب بني إسرائيل كان كنا نبي الله عيسى أدري أتبني سلكان كنا أني جئتكم أمانا بأني جئتكم بآية ندو تاغمان سيغوري كتخيا كنغا كويني نانتي تونغون تنيني نكاران فاتيما بآية من ربكم نانجري خكمانو وهي كنت تاغمان سيغوري نماني أني أخلق لكم من الطين nke ngatagan din kadang baka dori khotin te khanan tenga kai ati pair nanya ko yelingen
nkewuran mogonga fa anfuku fi nagosi yelinge ke nagosi futandirone yonkinga fa yakunu tayra ana gotinga yelinge wala na gotinga ta iran kampana kharanki tu filani fa yakunu tayran wala fa yakunu ta'iran kharanki tu filani na bi ijinillahi ki Allah dunga nga ni de Allah ga dunga la ko de bi ijinillahi ta'ala de wa ubriul atmah nga finkira fettu njar finkira fetke finkira fette ni manne sere da nga ni sare ni ando ya ko ga sare yime nge ni sa nga ya ko do nga ya ko ngi na kenya wal abrasa nga shafin to njara shafin to am ko shafin ta andin tan ni fillo ay quoi al barsh kina abras wal juzam al barsh shafi khulle akenga achalle yen kote anda na jara anti jona challe kaga challe ta challe shafi binne ayana jewna ceren kitundan tanin kutu karaman gama joy mi khaya jaran de nenu shafi binne ani ceren bonon dini joye me gana yi aya challe ne dina ta shafi hulle ke andala ne kin jarana ya shafi hulle nyani ke alhamdulillah rabbil alamin Allah min landi men de jaraya jariyen kin panchu alhamdulillah aga khentake Allah rakutunya ni kele wala gaci sere dar tinto ni yimme du sax Allah karim Allah mako rafota ngalla tira naam kembre al abrash safi khulle mafhum safi binnen to al juja safi binnen kebe jaran den ko temen de yisa ci kene nya jar wa ubriul akmaha wal abrasa nga safi khulle jarana ado finkira fette sere de gana di duna ya ko ganta nganya ko ni wa uhil mauta nga karfuru ngani khabirani karfuru bi jilla talla dunga yenga wa unabbiukum ngai takhadi nga khibar ni khadi bima taakulun anda kebe yigara netina nga lenki ani gande ni tia lenki ana sami nyaga lenki ana shure nyaga ana yigande ke maro chori ni sai ko ngana bima taakul o ma tadakhirun ado funda anga taakuni nga igana funda nabillahi yishanya ado lemunu ngana nyishangana anati lemunu ndanga ana daga khakanga anara ma ko den nga taga dungne be gona falla ni gambe ngata khunna lebene ngana ri direct antar sa rentri ana ro ana daga gambe ngata baga na ta ila ti kondi kay gale no ko ngana ana ti wolo lemne ke ga sakana wa allimkum wa ma mimma taakulu wa ma tadakhiruna fi buyutikum ma kenya نعم إن في ذلك لآية لكم كن كوافي غوري نيا خدانا كوا كن كوافي غوري خكم برسالة كان كودانا إن كنتم مؤمنين أغناني مؤمنين غنغاي تونا غنغاي خدان كونا تونا تنسي يساي كده بلا ندوكو كوافي غوري شوغي كتاها كأسكي تونا تيا يموتون يهودي من كنتي كرنيا يعني ونصار نيان تونا تيا يعني الحواريون النصارى يعني قد تقول في النصارى أنصار دين الله الله دينا ديما نعم ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون نكي إيسا غدي ومصدقا تمون دين دانا نكي إيسا يا لما فندا بين يدي كن كتابو بيني غرين كي إيسا كان انتم نتيا ناوتو شوف موسى شوف إبراهيم توراة زبور نكتو نتي فوشويا لي تونغنديا مري غاراندي لي سرايا مري بروخا أما التوراة نانا إنجيل نانا التوراة نشراها إنجيل أيام بون التوراة نكيمكوي قرآن أيام بون إنجيل خالكيمكوي قرآن قادم يشو شرها إنجيل نانا التوراة نشراها قرآن قاندا إنجيل نشراها ينفون ياكو نعم كان أجتي يعني ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأهل لكم بعد الذي حرم عليكم نافوني لغودنا ندغاندي كدنا فيني يغني أرام تني التوراة أنا إنجيل ندرا دي دغانديا إنجيل ندرا دي دغانديا أنفهم كم يلمو بيني فتنجي تاني نها توراة لكم نعم
na injili ngaratu ponte nyogo men cie nyogo men kati imanya intega harandele ki yahuda ta kuiga yelinga be tani kuna ka fatengal komi wandalle korolle chili yahuda ni kintu kuiga nyogo men cie intega nyogo men kati intega hayti nabillahi akhbara nyogo men cie la kati ngara mutu mahaya yani e kati ni iga kini ati injili jati wali uhilla lakum ba'da alladhi حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم ندوكا وفي قول لكتغين نجيخا كمان باني آغاني إنجيل فاتقوا الله كان الله يدي واتيوني خنينكي إيسا نعمرين دي خنين خنار نعم إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم إن الله ربي الله نيك كمان وربك ما رحق أنيمها يكون تي الله يعني تبا يساعد كيتن كتو على كيتن يماو ما كان يهوديان أكيد ونصارى نمتي يساعد الله يا لو يونيتي الله يميمياني كني ملكيا نينا ملكيا كنت يساعد الله يميميا نستوريا كنت إنسان ثالث ثلاثة يعقوبية إسرائيلية كنت إنسان ابن الله هذا كيشو خطبكنا هذا منكو أتي إن الله ربي وربكم الله نك إيسا كما آيان كما فاعبدوا هذا إيسا بوتو هذا صراط كم كلنا مستقيمة هذا الإسلام التوحيد نعم هذا صراط مستقيم